تصحيح تمرين دراسة الدالة اللوغاريتمية. في الفيديو السابق حاولت نعطيكم النتائج اللي كنا تحصلنا عليها. في الجزء الأول ديال التمرين بينا أن لكل إكس أصغر قطعة من الصفر جي إكس أصغر من أو تساوي صفر. مرينا إلى الجزء الثاني، أول سؤال فيه بينا أن النهاية بجوار موان انفيني ديال الدالة اف تساوي زائد ما لا نهاية. بالنسبة للدالة اف هي معرفة على المجال ناقص ما لا نهاية صفر مغلق بما يلي اف لإكس تساوي إكس أس 2 زائد 2 إكس ال ناقص إكس، وإف لصفر تساوي صفر. الآن نمر إلى السؤال الثاني كتتمة ديال الجزء الثاني ديال التمرين. ادرس اتصال وقابلية اشتقاق اف على اليسار في إكس صفر تساوي صفر ثم اعطي تأويلا هندسيا. إذا لدراسة اتصال اف على اليسار في صفر ضروري خصنا نحسب النهاية ديال الدالة اف عندما اكس يؤول إلى صفر موان على صفر موان، لأن كندرس اتصال على اليسار في الصفر، وكون بغينا نديرو على اليمين في الصفر غادي نديرو صفر بلس، وهاد الصفر موان نقدرو نعبرو عليها بطريقة أخرى، يعني اكس يؤول إلى الصفر بحيث اكس أصغر قطعا من الصفر. دونك خصنا نحسبو هاد النهاية ونقارنوها مع الصورة ديال داك الصفر بالدالة اف. دونك هاد النهاية غنحسبوها وغنقارنوها مع اف لصفر. اف لصفر في التمرين هي زيرو. لقينا التساوي بين النهاية والصورة، غنقولو أن اف متصلة على اليسار في الصفر. لقيناهم مختلفين غنقولو أن اف غير متصلة. بالتالي ضروري خصنا ندوز من المرحلة ديال حساب هاد النهاية هادي. دونك تساوي لا ليميت إكس تؤول إلى صفر بحيث إكس أصغر قطعا من الصفر. نعوضو إف بالتعبير ديالها اللي هي إكس أو كاري زائد 2 إكس إلين ناقص إكس. مزيان. كمرحلة أولى غادي نحاول ندير حساب مباشر، نحاول نتحقق واش عندي شكل محدد ولا لا. دونك النهاية ديال إكس أو كاري بجوار الصفر على اليسار غادي تعطينا صفر. النهاية ديال 2 إكس غتعطينا صفر، وهناك عملية عندي هنا زائد وهنا عندي الضرب. دابا بقى لي نشوف النهاية ديال ال ناقص إكس. دونك نحاول نشرح الحساب النهاية ديال ال ناقص إكس. دونك لا ليميت إكس تؤول إلى الصفر بحيث إكس أصغر من الصفر، يعني إكس يؤول إلى الصفر على اليسار ديال ال ناقص إكس غتساوي ليا لا ليميت ال. الفكرة هنا هي أننا ندير واحد التغيير متغير بسيط. هاد ناقص إكس هذا غادي نسميه إكس كبيرة، غادي نعطيه إكس كبيرة هاك. دونك هنا ندير إكس كبيرة. بقى لي دابا نعرف هاد إكس كبيرة إلى ماذا ستؤول. دونك خصنا نعرف إلى ماذا ستؤول. دونك بما أن إكس صغيرة تؤول إلى الصفر، دونك ناقص الصفر غادي تعطينا الصفر، وبالتالي إكس كبيرة ستبقى دائما تؤول إلى الصفر. إلى الصفر. بقى لي نحدد هذاك إكس كبيرة هل هي أكبر أم أصغر من الصفر. باش غادي نعرف بسيطة. هاهي في الحالة الأولى هنا إكس صغر من زيرو يعني سالب، وبالتالي بما أن إكس سالب إلا ضربتو في ناقص غادي يعطينا عدد موجب، وبالتالي هذه إكس كبيرة ستؤول إلى الصفر وخصها تكون كذلك أكبر قطعا من الصفر. بمعنى هنا بحال قلنا غتولي عندي النهاية ديال إكس كبيرة تؤول إلى الصفر بحيث إكس أكبر قطعا من الصفر. وباختصار هاد الكتابة هادي كتعني أن إكس كبيرة ستؤول إلى صفر بلس. إذا لا ليميت ديال إكس كبيرة عندما تؤول إلى صفر بلس ديال إلين إكس كبيرة غتساوي عندنا شحال؟ النهاية المرجعية هادي غتعطينا ناقص ما لا نهاية. هادي النهاية المرجعية ديال اللوغاريتم، وبالتالي كنرجع لهنا وندير هنا ناقص ما لا نهاية. دونك هاد العملية اللي درت هنا كنديرهم غير في الوسخ باش نضبط الحساب ديال النهاية بطريقة صحيحة. هادشي في الوسخ ياك. يلا هنا كتبان ليا زيرو ضرب ما لا نهاية. دونك هذا شكل غير محدد. دابا هذا شكل غير محدد، وبالتالي لا يمكن حساب النهاية مباشرة. يعني أننا خصنا نلقاو شي تقنية لإزالة هذاك الشكل غير محدد اللي كاين عندي هنا. دونك الخطوة المولية نفكرو في شي طريقة. دونك تساوي لا ليميت إكس تؤول إلى صفر بحيث إكس أصغر قطعا من الصفر.
اذا باش نفكر في ازاله الشكل غير محدد ضروري كنمشي للوغاريتم ياك، كنجي للوغاريتم هو الاول لانه هو اللي غادي نحاول نوظف ليه النهايه المرجعيه ديالو. قلنا ان ناقص اكس اللي عندي هنا، هاد ناقص اكس هذا سيؤول الى اش؟ اذا كان اكس يؤول الى الصفر بحيث اكس اصغر من الصفر، قلنا ان اكس ناقص اكس ستؤول الى صفر بلس، وبعباره اخرى ناقص اكس ستؤول الى الصفر بحيث ناقص اكس اكبر من الصفر. وبالتالي هنا خصني نرجع كاع القواعد اللي كاينين عندي ديال النهايات ديال اللوغاريتم عندما واحد اكس كبيره تؤول الى صفر بلس. شكون هما دوك النهايات؟ غنعاود نكتبهم هنا فوقهم. دونك لا ليميت اكس تؤول الى صفر بلس ديال الين كنعرفوها كاملين هي ناقص ما لا نهايه، هادي راه درناها دابا هنا وضفناها. وكاينه وحده اخرى اللي هي لا ليميت اكس تؤول الى صفر بلس اكس الين اكس تساوي هاد النهايه تعطينا شحال؟ تعطينا الصفر. وبما ان كاين عندي انا هنا شكل غير محدد، بما غادي نحاول نفكر في النهايه الثانيه، نحاول نفكر في هذه، لان هذه ديجا استعملناها في الحساب المباشر، ديجا استعملناها عطات لي دائما هنا الشكل غير محدد. اذا غادي نحاول نفكر في هذه النهايه. غير هو انا في التمرين عندي تما، انا في التمرين شنو عندي هذا اكس هذا هو ناقص اكس، هذا اكس اللي عندي هنا هو ناقص اكس. اذا خص ديما هاد اكس اللي عندي هنا في الالين خص يكون بحالو على برا، وبالتالي هاد ناقص اكس اللي عندي هنا خص يكون بحالو كاين حتى هو كذلك على البرا، يعني الجداء يكون ناقص اكس الين ناقص اكس. وهذه بسيطه على ما اظن، لان كاين هنا اكس يكفي ندير غير ناقص يكفي نديرها بحال هكا، غتجينا ساهله. اكس كاري زائد شنو قلنا خاصنا؟ جوج خاص على برا يكون ناقص اكس. انا ديجا كاين عندي اكس، وبالتالي غندير هنا ناقص اكس، وهاد زائد غنردها ناقص. دونك حنا كنقولوا ناقص في ناقص هاتو لي هي زائد، دونك ناقص 2 في ناقص اكس الين ناقص اكس. وهنا دابا كنتحصل على النهايه مرجعيه. دابا هادي راه بحال هادي، بحال هادي. الا سمينا داك ناقص اكس سميناه هاد اكس كبيره اللي عندي هنا بحالها تماما. دونك شنو تعطينا هاد النهايه؟ قلنا تعطينا الصفر. كنمشيو للتحليل ونعاودو نكتبو هادشي كامل. دونك هادي دابا تعطينا الصفر، وهادي حتى هي تعطينا الصفر، والصفر ناقص 2 في صفر يبقى دائما صفر. دونك هاد النهايه كامله تعطينا في الاخير تعطينا الصفر. ونجيو نديرو ديك الساعه التحليل. كنمسح هنا التحليل ضروري ياك. دونك لان النهايه المرجعيه الاولى اللي استعملنا هي ان ليميت ديال اكس اس 2 ديال هذه عندما اكس يؤول الى هذا صفر موان غتعطينا صفر مباشره. و النهايه الثانيه اللي استعملنا هي لا ليميت ديال اكس تؤول الى صفر موان ديال ناقص اكس الين ناقص اكس، غتساوي ليا لا ليميت سميها هاد اكس صغيره ندير فيه بلاصه دابا اكس كبيره تؤول الى صفر بلس. دونك باش ندير هنا صفر بلس بمعنى هاد ناقص اكس اللي عندي هنا غادي نعوضو بديك اكس كبيره، بمعنى ندير هنا اكس كبيره الين اكس كبيره اخرى. وهذه نهايه مرجعيه قلنا، هذه دابا تعطينا نهايه مرجعيه اللي كتساوي شحال؟ اللي كتساوي صفر. دونك هذا هو التحليل اللي غنديرو في الحاله هذه. إذا لا ليميت إكس يؤول إلى صفر موان ديال إف لي إكس كتساوي إف لي صفر، ومنه الدالة إف متصلة على اليسار في إكس صفر تساوي صفر. هذا الجواب ديال الجزء الأول ديال السؤال. دونك نمروا إلى تتمة السؤال لندرس قابلية اشتقاق إف على اليسار في الصفر. إذا في الحالة خص ضروري نحسبو النهاية لا ليميت إكس تؤول إلى دونك على اليسار في الصفر، وبالتالي غندير النهاية إكس تؤول إلى صفر موان ديال معدل التغير للدالة إف بين إكس والصفر، دونك بمعنى إف لإكس ناقص إف لصفر على إكس ناقص صفر. دونك خصنا نحسبو هاد النهاية. غنلقاو جوج ديال الحالات، غنلقى إما هاد النهاية كتعطينا واحد العدد حقيقي
ونلقى ديك النهايه غير منتهيه، بمعنى غادي اما زائد او ناقص ما لا نهايه. الحاله الاولى الا لقيناها غنقولوا ان الداله، غنستنتجوا ان الداله قابله للاشتقاق على اليسار في الصفر. لقينا ما لا نهايه غنقولوا ان اف غير قابله للاشتقاق. اذا نضربوا نحسبوا النهايه، نكملوا عليها هنا. دونك هاد النهايه غتساوي لنا لا ليميت اكس تؤول الى صفر موان. وغادي نعوض التعبير ديال اف اكس بالتعبير ديالها. دونك اكس كاري زائد 2 اكس الين ناقص اكس ناقص اف لي صفر. اف لي صفر هي صفر بلا ما نكتبها، ناقص صفر شايف بلا ما نكتبها نحيدها. الكل على اكس ناقص صفر اللي هي اكس. نبقى غادي نكمل، نبقى غادي كنحسب النهايه ديالي تساوي لا ليميت اكس تؤول الى صفر موان. دونك الطريقه اللي كاينه هنا هي انني نعمل باكس، راه باين عندي هنا شكل غير محدد، وبالتالي الطريقه هنا هي انني نعمل ونختزل باكس ونفرق. دونك نقدر ندير بحال هكا. دونك ا زائد بي الكل على سي، راه هي ا على سي زائد بي على سي. دونك كنفرق هاد المجموع ديال البسط على المقام. دونك ا على سي زائد بي على سي. دونك هذه الفكره اللي مزيانه هنا. دونك اكس كاري على اكس هي اكس زائد ونكون عندي هنا ناقص، ندير ناقص زائد 2 اكس ان ناقص اكس الكل على اكس. دونك غنديرها بشويه هنا كاع باش مازال ما باينه لي الفكره. دونك بحال قلت هذا هو ا زائد هذا هو بي كامل. دونك ا على بي على سي عفوا اكس كاري على اكس زائد هذا كامل على اكس. غنخدم عندي اختزال اكس كاري على اكس عطينا اكس، وهاد الاكس هذا يتخزن مع الاكس هذا، بمعنى يبقى لي هنا اش غيبقى لي 2 الين ناقص اكس مباشره. دونك 2 الين ناقص اكس. يلا نشوفوا دابا الحساب واش يعطينا. الحساب المباشر النهايه ديال اكس هي صفر زائد 2 ضرب غنشوفوا النهايه ديال الين ناقص اكس شنو تعطينا. يلا هضرنا عليها ديك الساعه ديال شرحتها عفاكم ديك الساعه رجعوا ليها. قلنا ناقص اكس ستؤول الى صفر بلس، وبالتالي الين ديال ناقص اكس ستؤول الى ناقص ما لا نهايه. ناقص ما لا نهايه ضربنا في عدد الموجب يبقى دائما ناقص ما لا نهايه، الى زدت ليه زيرو غادي يبقى ناقص ما لا نهايه. وبالتالي غنمسح هادشي كامل بين هادشي في الوسخ. انا كنعطي النتيجه مباشره وكنعطي التعديل في الاخير ياك، لانه وكندير التعديل هنا باش تبقى البساط. دونك التعديل لانه دونك التعديل غادي ندير فقط النهايه ديال الين ناقص اكس نعطيه هنا. دونك لا ليميت اكس تؤول الى صفر موان ديال الين ناقص اكس تساوي كما درنا ديك الساعه لا ليميت نديرو متغير جديد سمي اكس كبيره ولا تي اللي يعجبك. نسميوه مثلا تي تؤول الى 0 بلس الين قلنا ناقص اكس نسميوه تي، وهذا ليميت هي نهايه اعتياديه تعطينا في الاخير ناقص ما لا نهايه. دونك الاستنتاج حسبنا هذه النهايه قلنا لقينا تعطينا ما لا نهايه. اذا كاستنتاج شنو غادي نقولوا اذا اف غير قابله للاشتقاق على اليسار في اكس صفر تساوي صفر. غير قابله للاشتقاق. دونك الان نعطيو تأويل هندسي لهاد النتيجه اللي لقينا. اف غير قابله للاشتقاق على اليسار في اكس صفر. اذا منحنى الداله اف سي اف يقبل نصف مماس. علاش قلت هنا نصف مماس؟ لان الدراسه ديال قابله الاشتقاق درناها فقط على اليسار. حتى الا كان عندي هنا على اليمين في واحد النقطه غنقولوا دائما ان سي اف يقبل نصف مماس. بما ان الداله هنا غير قابله للاشتقاق، دونك هذاك نصف مماس غادي يكون عمودي. عقل بلا مزيان. ديما الا كانت الداله غير قابله للاشتقاق راه ديك نصف الماس اللي كنلقاو هنا ديما خصو يكون مالو عمودي عند النقطه
ذات الفصول، ونقدروا كاع نسميو النقطة الإحداثيات ديالها. عندنا النقطة مثلا نسميوها أ، ذات الإحداثيات صفر، باش عرفنا صفر لأن إكس صفر القيمة ديالها هي صفر. وهنا الصورة ديال الصفر اللي هي في التمرين هي صفر صفر صفر، وهو الإحداثيات ديال النقطة أو. دونك السي اف يقبل نصف مماس عمودي عند النقطة أو ذات الإحداثيات صفر صفر، مزيان، موجه نحو بما أنه نصف مماس عمودي يعني يقدر يكون بحال هكا. نصف مماس عمودي يقدر يكون كيشوف للفوق بحال هكا يعني نحو الأعلى، ولا يقدر يكون نصف مماس نحو الأسفل. وبالتالي باش نقدر نعرف الطريقة باش غادي نعرف هي كنشوفو النهاية اللي تحصلنا عليها. شحال لقينا في النهاية فاش كنا كندرسو قابلية الاشتقاق؟ لقينا لا ليميت إكس يؤول إلى صفر موان إف لي إكس ناقص إف لي صفر على إكس ناقص صفر، لقيناها كتساوي ناقص ما لا نهاية. دونك باش نعرفو يعني طريقة باش نعقلو على الاتجاه ديالو واش هو نحو الأعلى ولا نحو الأسفل. كنجيو لهنا كنشوف واش عندي على اليسار ولا على اليمين. عندي هنا على اليسار، بمعنى كنقول إشارة سالبة ياك. هنا لقيت ناقص ما لا نهاية، كنعطيو إشارة سالبة، وكنديرو الضرب بيناتهم. كنقولو أن سالب في سالب كيعطينا موجب، بمعنى هذاك نصف الماس سيكون موجه نحو الأعلى. هذه هي طريقة عفاكم هي باش نعقل على داك التوجيه واش هو نحو الأعلى ولا نحو الأسفل. وكون عندي مثلا هنا إكس يؤول إلى زيرو بلس، دونك هذا ماشي موجب، هذا المعنى ديالو هو أن إكس يؤول على اليمين في الصفر. غير حنا كنقولو هنا كناخدو هادي عندها إشارة مثلا موجبة، كنقولو هنا بلس، وهنا كنقولو هذا غناخدو ليه إشارة اللي هي سالبة، وكنقولو الضرب موجب في سالب غادي يعطينا سالب. دونك إلا كان الضرب سالب غادي يكون موجه نحو الأسفل. أو باختصار إذا كان هادو عندهم نفس الإشارة هنا، يعني إلا كان هنا بلس وهنا بلس غيكون نحو الأعلى، أو إلا عندو هنا موان وهنا موان يبقى كذلك نحو الأعلى. دونك إذا كنقولو نحو الأعلى إلا لقيت عندي نفس الإشارة بلس بلس ولا موان موان. متى كيكون عندي نحو الأسفل إلا كان هادو عندهم إشارة مختلفين، بمعنى واحد بلس مثلا والآخر موان، ولا هذا موان وهذا بلس. مزيان. دونك السؤال 3 بين أن لكل إكس أصغر قطعا من الصفر إف بريم دو إكس تساوي 2 جي دو إكس، ثم اعطي جدول التغيرات إف. دونك في الجزء الأول اللي كنا درنا راه التعبير ديال جي دو إكس هو إكس زائد واحد زائد إلين ناقص إكس. كنبداو نجاوبو على السؤال. دونك غنبدا بالمكمل ديالي، لأن يكون إكس أصغر قطعا من الصفر إف بريم دو إكس تساوي، دونك هي المشتقة ديال إكس كاري زائد 2 إكس إلين ناقص إكس تساوي البريم ديال إكس كاري زائد 2 ثابتة نخليها على برا، وندير البريم ديال إكس إلين ناقص إكس تساوي المشتقة ديال إكس كاري هي 2 إكس زائد 2 هي ثابتة نخليها ونحل الأقواس ونحسب المشتقة ديال هاد الجزء ديال دوك الدالتين اللي عندي هنا. دونك كتذكر المشتقة ديال يو في وكنعرفوها هي يو بريم في زائد يو في بريم. دونك خاص السطر واضحين هنا ما فيهمش إشكال على ما أظن. دونك غادي نديرو المشتقة ديال نديرها بشوية هنا باش تبان. دونك هي المشتقة ديال إكس بريم، عفوا هي المشتقة ديال إكس إلين ناقص إكس زائد إكس المشتقة ديال إلين ناقص إكس. مزيان. دونك هادي دابا هي يو وهادي هي في. دونك يو في المشتقة ديالها هي يو بريم في في زائد يو خليتها كما هي ودرت في بريم، يعني البريم ديال إلين ناقص إكس. وهاد الشي كامل عامل هاد الإثنان اللي عندي هنا هاديك الثابتة. دونك كنكمل. دونك 2 إكس زائد 2 خلي ديما الأقواس إكس بريم هي واحد، وبالتالي واحد في الإلين غيبقى هو داك إلين ناقص إكس زائد هاد إكس غنخليها ضرب، وغنحسب المشتقة ديال إلين ناقص إكس. المشتقة ديال إلين ناقص إكس راه كنت درتها في الفيديو السابق، كنا حسبناها في الجزء الأول، رجعوا ليها ياك. لقيناها هي واحد على إكس مباشرة. دونك كتمشي إكس مع إكس غنختزل بها. في الأخير غادي ندير النشر، غنلقى 2 إكس زائد 2 في الإلين هي 2
الين ناقص، ولا نعمل هنا باثنان لان الهدف ديالنا هو نلقاو اثنان جي دو اكس. من الاحسن ديال التعبير باثنان مباشره، وغتبقى لي اثنان عامل هنا يبقى لي اكس زائد هنا يبقى لي التعبير اللي كاين داخل الاقواس اللي هو الين ناقص اكس زائد اكس تختزلت مع اكس، وبالتالي يبقى عندي هنا واحد. بقى دابا نتحقق واش هذا التعبير اللي عندي هنا واش هو فعلا التعبير ديال جي دو اكس، واش فعلا هذاك التعبير هو هو اكس زائد واحد زائد الين ناقص اكس. مزيان، هذا هو التعبير ديال جي دو اكس، وبالتالي غنقول ليه تساوي اثنان جي دو اكس. دونك تتم ثم اعطي جدول التغيرات الدالة اف. نعطيو هنا إذا باش نعطيو جدول التغيرات الدالة اف ضروري خصنا ندرسو الإشارة ديال اف بريم، و اف بريم هي اثنان جي دو اكس. جي دو اكس إذا بالأحمر هنا هي الدالة المساعدة، هي اللي كنا لقينا الإشارة ديالها في الجزء الأول. ها هو لقينا أن جي دو اكس أصغر من أو تساوي الصفر، يعني سالبة على نفس المجال اللي كاين فيه، يعني اللي كينتمي ليه اكس هنا، اكس أصغر قطعا من الصفر، اكس أصغر قطعا من الصفر، وبالتالي جي دو اكس أصغر من الصفر، وبالتالي اثنان جي دو اكس هي تكون أصغر من الصفر. نكتبها هنا، وحسب ما سبق لدينا لكل اكس أصغر قطعا من الصفر جي دو اكس أصغر قطعا أو تساوي عفوا من الصفر. إذا لكل اكس أصغر قطعا من الصفر إلا ضربنا في اثنان نتحصل على اف بريم، بمعنى مباشرة اف بريم دو اكس أصغر من أو تساوي الصفر، ومن اف دالة تناقصية على مجال التعريف ديالها اللي هو اف دالة تناقصية على مجموعة تعريفها اللي هو دابا هنا عرفت مجموعة التعريف راه هي ناقص ما لا نهاية صفر مغلق، ومجال قابل للاشتقاق هو ناقص ما لا نهاية صفر مفتوح. دونك تناقصية على المجال ناقص ما لا نهاية صفر مغلق، وبالتالي ونرسم جدول التغيرات لأن مطلوب إعطاء جدول التغيرات. ونرسم جدول التغيرات هنا إكس ندير مجموعة التعريف اللي قلنا اللي هي ناقص ما لا نهاية صفر، وهنا غادي ندير اف دو إكس، والدالة قلنا تكون تناقصية على هذا المجال، ياك تناقصية. دونك غادي ندير دالة تناقصية ونحط النهاية بجوار منافين. ديجا حسبناها في السؤال الأول لقينا هي زائد ما لا نهاية، ها هي. وهنا غنحسب الصورة ديال الصفر اللي ديجا عندنا في التعريف ديال الدالة اللي هي صفر. دونك هنا غنحط صفر.